كاملين عقلتوا معايا على خطاب عمهم تبون فاش قال لهم لاول مرة في التاريخ، لاول مرة غادي نطيب بالزيت نتاعي. انتم غتشوفوا المعنى الحقيقي ديال كيطيب بالزيت ديالو. لاول مرة، اول مرة منذ استقلالنا نطيب بالزيت نتاعي. جاو زيارة عمهم تبون، حتى حنا باقيين بلا فطور. فاش تسالي القليب بالزيت ديالك ديرنا واحد 10، انا كنتسنى الله يحفظك. الله اودي عمهم تبون، زعما راك انسان بعقلك ورئيس دولة القوة الضاربة، رئيس دولة الغاز والبترول، رئيس دولة ما كاينش الطوابير ما تيدوروش، ما خصكش تهضر هكا. حنا سمعناه قال لك اول مرة في التاريخ منذ استقلالنا، حبس قلت واقيلا صنع الطائرات، صنع السيارات كيمشيو بالماء، صنع السيارات كيمشيو بالهواء، صنع السيارات كيمشيو بالعجب المعجب. وهو واش قال لك؟ قال لك اول مرة في التاريخ منذ استقلالنا غادي نطيب بالزيت ديالي. oh my God، خلعتيني. والمشكلة الكبيرة هو ان الشعب تيصفاق ولحمو تشوكت، قلبو تيزدح. الفخر، الفخر اخويا، الفخر، كنطيبو بالزيت ديالنا الفخر. شهادشي، شهادشي، سد عليا سد.